السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الاخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. كما كتشوفوا معنا الاخوان، عندنا جوج خروفات اللهم بارك، هادو ديال المتتبع من مدينة مراكش، يعني غنصيفطوهم ليه لمدينة مراكش بالضبط تامنصورت. الله يسخر ليه. يعني خدا عندنا جوج خروفات وفحل صغير، يعني خروف صغير كما كتشوفوا، يعني الفحيل راه باقي صغير، باقي صغير، باقي mineur. المهم الاخوان كما كتشوفوا الله يسخر ليه والله ييسر ليه، ونتمنوا الله يسخرهم ليه. بالنسبة للاخوان واحد الطريقة في البيع هي باش تعرفوا الاخوان، حيت بلا ما يتصل شي واحد وبقاو نتحرجوا دائما، راه غنبقى نعاودها ديما في الفيديوهات. اي واحد الاخوان بغى الا ما بغاش يجي، يعني حنا اللي غنتكلفوا باش نصيفطوها ليه، راه ضروري كتخلص كلشي اخويا، يعني كتكمل الخلاص ديالهم عاد كيوصلوك. راه تخصها درهم الاخوان، راه ما يمكنش نصيفطها الخلاص، خاصك هي درهم ما نصيفطوهاش. باش اخويا ماشي تتصل بيا ونتحرجوا بيناتنا، لا تتوصلني لا ما توصلنيش. الاخوان راه وقعنا في مشاكل في هذا الشيء، يعني شحال واحد كاع كتصيفط ليه كتصيبو كاع ما واخد والو، كيخليك كيمشرك مع مول transport، مول transport كيوحل، مول ال car كيوحل. الاخوان اللي بغى شي حاجة يا اما كيجي ليها كيشوفها بعينيه ومرحبا به، كيشري والله يسخر ليه، كيشري كيشوف بعينيه وكيخلص وكيدي. ما بغيتيش تجي اخويا مثلا كتشوف غير في الفيديو وباغي تاخذها ونصيفطوها لك حنا، راه اخويا كتصيفط فلوسها كاملين، وكذلك يعني كتخلص ال transport ديالك. هادشي اللي كاين الاخوان. المهم راه كتوصلك بامان، وحنا راه على ضمانتنا التوصيل. هادشي اللي كاين الاخوان، اللهم يسر. سي ستين فين غادي هذا الخير؟ اللهم بارك. مراكش، اللهم بارك. الله يسخر ليها ودي سيدي، الله يبارك. السلعة مليحة، اللهم بارك. الله يسخر ليها ودي سيدي برا، اللهم بارك. الله يسخر. او غتصيفطهم ليه في ال car ان شاء الله، ياك؟ اي يا سيدي، اللهم يسر، الله يستر. النقل بعدا. اللهم يسر يا سيدي. السلام اخويا، بخير عليا. المهم اخويا ال car راه غير خرج دابا، راه قال لك عافاك l'agence، قال لك باش تفاهم معاه، قال لك واش المحطة، حيت قلت واش كدوز فسميتو ها هو، واش كدوز في طريق تامنصورت؟ قال لي لا، قال لك راه قول لي صوني ليا، قال لك باش زعما الا مناسبك، قال لك كيدير في طريق ال barrage، قال لك غير عطيني نمرتي. المهم راه غنصيفط دابا نمرتو عافاك وتواصل معاه باش تزكي معاه. بالنسبة للاخ سعيد اللي صيفط لنا هاد الخروفات، يعني من مدينة مراكش، راه صيفط لنا هاد الهدية، الله يحفظو. قال لك راه غنصيفط لك واحد اللبسه اللي قال لك اللي تلبس في الكوري. المهم الله يحفظو والله يرحم ليه الوالدين، الله يجازيه. يعني كما كتشوفوا نحلوها قدامكم ان شاء الله، يعني راه فيها شي لبسه ديال يعني داك الجيلي وسروال، حنا غنشوفو ونشاركو معكم ان شاء الله. هو مسكين قال لي هاد الكرتونه، قال لك هادي ديال الصابون، قال لك عطيها للوالده ديالك، قال لك هادي ال cadeau ديال الوالدة ديالك. المهم اخويا الله يرحم لك الوالدين والله يخلي لك والديك ووليداتك، ونتمنوا من الله التيسير اخويا، الله يسخر لك، اللهم يسر اخويا. كنشكرك بزاف اخويا وشكرا على ال cadeau، وان شاء الله تكون معرفة بيناتنا. يعني اخويا راه البيع والشراء راه كيفوت، وكتبقى هي الاخوة والصداقة، هادشي اللي كاين. المهم اخويا كما كتشوفوا معنا هذا هو الصابون، وغنشوفوا اللبسه حتى هي، يعني نشوفوا اللبسه يعني حتى كاع الا ما جاتش قدي نعطيوها لشي واحد اللي تجي قدو، يعني حنا ما عندناش مشكل، يعني المهم هو le geste. المهم الاخوان هادشي اللي كاين، وكنقولوا للاخ سعيد مرة اخرى شكرا بزاف، وكنتمنوا لك التيسير واللهم يسر اخويا، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.